كاتله الوسخ. صحيح؟ اي والله كاتله الوسخ، يعني لا. ليش نستحي؟ لا. الحقيقة حلوة. السلام عليكم. كل واحد بينا كان عنده لقب من هو صغير يضوج من عنده. انا من الناس كان يصيحوا لي درهم. ليش درهم؟ لانه ابراهيم برهم درهم يعني، فمشتق من اسمي، فكنت اضوج من عنده. اليوم انا بمجدمون راح اسال الناس شنو كانوا يلقبوهم من كانوا صغار. خليكم ويانا يلا. حبيبي انت منورين اربيل اول شيء. والله بوجودكم انتم منورين يا حبيبي، شرفنا بكم. سؤال. جواب. شنو كانوا يلقبوك من كنت صغير؟ حميد. ليش؟ والله حميد كنت مشعوذ وانا اسمي محمد. اي كان ما يصيح حميد. هاي يا حميد يمه. يمه. ليش؟ حلوة حلوة. ما بيها جامات. ها والله العظيم. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك حبيبي؟ شنو كان يلقبوك من كنت صغير؟ حسوني. حسوني. شنو حميد وحسوني؟ لا لقب، هذا اللقب اللي يضوج منه هو يعني. انا اللي انا وعلي اقول لك انا شتمي. اي هو يضوج منه، وعلي كان يسمونه الاملح. الاملح؟ والله انا هم الاملح الصراحة. والله اي والله، اي والله صراحة. زين ليش الاملح؟ والله ما اعرف. لانه شيء اسمر يعني لو شنو؟ شيء اكيد. والله مو كاتله الوسخ. صحيح؟ اي والله كاتله الوسخ، يعني ليش نستحي؟ لا. الحقيقة حلوة. اي والله. لا الحقيقة من اعترف بذنب لا ذنب عليه. احنا ذنبنا احنا صغار وسخين. تعال تعال يمي. انت هذا شاعر. شاعر؟ اي والله؟ لا عفوا بعد منه. زين okay، شنو كان لقبوك من كنت صغير؟ دايح. هاي يعرفوك كلهم. هاي شو ليش دايح؟ كنت دائما احب اطلع بالشارع. والله؟ وما زلت لو لا هسه الحمد لله استقريت الحمد لله. هلاو. السلام عليكم. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ سؤال. جواب. كانوا يسموك من كنت صغير، شنو يلقبوك يعني؟ هذا اللقب اللي يضوج منه. لا مو هذا انه يدلعوك. اللقب والله ما اعرف، ما اتذكر يعني. لا شلون اكو واحد ما يتذكر هذا الاسم اللي كان كلش يضوجنا. جاهد يعني شنو؟ اي يعني بين عمرك 6 سنين 5 كانوا يصيحوك باسم الضوج من عنده، شنو؟ دايح. ليش؟ 24 ساعة دايح. صحيح؟ قبلك واحد هم قال يسموني الدايح. اي والله. والله؟ اي. كنا من كنا صغار عندنا فد لقب يلقبونا به نضوج من عنده. شنو يلقبوك انت وشنو كان يلقبوك؟ اي صح. ياكوجي. شنو؟ ياكوجي. ليش ياكوجي؟ ما ادري ليش. يعني ما سالتهم فد يوم ليش؟ لا ولهسه ما اعرف. صدق؟ وضوج منه يعني؟ بس اي اكيد يعني، بس الحمد لله نسوه. صدق؟ بعد راح يتذكروه في ان شاء الله. يلا شكرا حبيبي، على راسي. السلام عليكم. السلام عليكم. سؤال صغيروني. جواب حبيبي. كنا من كنا صغار يلقبونا بالقاب نضوج من عندنا. ايه. شنو كان يلقبوك من كنت صغير؟ كانوا يلقبوني فوفس. شنو؟ فوفس. ليش؟ لان اسمك يوسف؟ لان اسمي يوسف. اي والله. فوفس؟ اي والله. تضوج من عنده؟ صراحة اي، بس بعدين يعني عادي. هسه واحد يقول لك فوفس تضوج؟ لا عادي طبيعي. تعودت عليه. تعودت. حبيبي اسمع ازعجك. اخوي شنو وضعك؟ تعال يمي تعال. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. سمعت السؤال لو اعيد لك اياه؟ عيده. شنو كان يلقبوك من كنت صغير؟ هذا اللقب اللي ينضوج من عندنا كله. والله ما يعني شلون؟ تقول لي ما ادري وتغلس علي واساس ما تريد. والله ما اتذكر، انا كنت صغير ما اتذكر يعني والله. اي لحد قبل يعني ليش حد ايش قد 8 سنوات وما يصيحونه بيه. فتلقب هيك نضوج من عندنا. والله ما اعرف. ما تعرف؟ لا والله. ما تكتب ما تكتب. والله تعرف مغلس، مبين عليك. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ حبيبي الغالي. مبارك. الله يخليك. سؤال. جواب. كنا من كنا صغار ايه؟ عندنا فد لقب يضوجنا يعني. ايه؟ شنو كان يلقبوك من كنت صغير؟ عشان يلقبوني حمود. لا هاي مال حمود يعوفها هاي، كنا برهوم برهومي ايه؟ وحسون حسوني وما ادري شنو، لا فد لقب الضوج منه يعني كانوا من يضوجون منك يصيحوا لك بيه. عشان يسمعون هاي وكه نار تشتعل. ليش؟ ابو شوارع، ايش دفتر 4 ساعة برا وهذا ما تشوفون. اي والله. هيك كنت شعوذه. اي والله. والله. اي واحد انا شعوذه. يا ستار منك. حبيبي. اسفين على الازعاج. تعال اخوي تعال تعال. شلونك حبيبي؟ حبيبي صح. اخبارك؟ والله تمام. سمعت السؤال لو اعيد لك اياه؟ لا سمعته. زين يلا جاوبني. اللقب عشان يلقبوني لولا. لولا؟ ايه. ليش؟ والله انا اسمي علاوي هيك يلقبوني لولا. هاي لولا يلقبون بنيه فما يلقبون. ما ايش شنو هذا؟ صدق؟ ايه. يصيحوا لك لولا؟ يصيحوا لي لولا. بعدك تضوج منه لو كبرت طبعا. صدق؟ والله قلنا كبرنا يا غيروا اللقب شوية. حبيبي على راسي. اسفين على الازعاج. قلبي. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ اخبارك؟ كلها دبي وامور اي وهاي. والله هاي الشفطات ماكو هنا. صدق؟ اي والله بس انا هواي يسالوني عليها، هم عندي مثل. اي ماكو هنا، تعال بس من دبي. تعال تعال. اي والله. سؤال. حبيبي. كنا من كنا صغار يلقبونا بالقاب نضوج من عندها. إيه. شنو كان يلقبوك من كنت صغير؟ والله يلقبوني حنوشي. حنوشي. إيه والله. ليش حنوشي؟ والله حنوش ما اعرف، من كان كنت صغير يلقبوني هاللقب. صدق؟ إيه. وبعدك تضوجون عنده؟ والله اي هسه يقولوا لي مرات اضوج من عنده. وما سالت الوالد الوالدة الله قلت لها يحفظها. الوالدة الله يحفظها. إيه. قالت ما اعرف من يوم كنت صغير انطلق عليك هذا. والله. إيه. وما زال لو نسوه؟ لا هسه قليل يعني. صدق؟ إيه والله. يلا ان شاء الله ينسوه بعد. حبيبي. حبيبي حبيبي. اشكرك. تعال ابو طويلة. ما شاء الله اول مرة اقف يوم واحد طولي لو طولي شوية. يا حبيبي. سمعت عندك لقب يضوج شوية مو؟ اي والله. شنو اللقب اللي كان يلقبك فيه؟ كانت بنت جيراننا اسمها هيام. اي. دائما كنت العب وياها. زين. من كنت صغير يعني. فيس شي يصيحوا لك؟ يصيحوا لي هيام يعني يلقبوني يعني. قبل شوي واحد يقول لي كان يصيحوا لي لولا. لولا؟ اي فانت يعني صاروا اسمين بنات. هيام ولولا. علاوي قشطه. صدق؟ ليش؟ لا ما اعرف. ليش؟ صدق ليش؟ والله ما اعرف شو. صحيح؟ اخذوا علي هذا اللقب. حبيبي. هيان هذا لولا، تعرفون بعض؟ صدق؟ اخوك هيان يا ابو هذا لولا كان قبل شوية. لولا. حبيبي على راس، هذا يصيحوه هيام يقول. حبيبي اسفين على الازعاج. كنا من كنا صغار عندنا فد لقب يضوجنا. شنو كان لقبك من كنت صغير؟ انا هو حكوم من انا لا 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 ما حكوم، انا ابراهيم صيحوا لي هم برهومي، بس لا اللقب اللي يضوجك شنو؟ ما عندي لقب يضوجني. اكيد. إي والله. لا هو حكوم. ماكو واحد ما عنده لقب يضوجه. والله هو هذا. والله؟ والله العظيم. والله عمي زين لحد الآن ما عندك لقب. والله ما عندي لقب. يلا حبيبي. حبيبي. شكرا. خالو ما تشارك؟ وخلص لقانا اليوم وشفتوا الاجوبة بيها مضحكة وبيها تحشيش وبيها كل شيء، فاللي اريده منكم تكتبوا لي بالتعليقات شنو كان لقبكم من كنتوا صغار. لا حد يغلس، كل واحد بينا عنده لقب مضحك. فلا تنسون لايكاتكم وشيراتكم، اهم شيء تكتبوا لنا بالتعليقات شنو الاسئلة اللي تريدون نسالها للعالم. اشوفكم فيديو لا سلام. واللي يحب يتابع يومياتي هذا سنابي وهذا انستغرامي، ولا تنسون like و share، والله يزيد الخير.